الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 31 من مايو. الجيش الروسي يواصل تقدمه وضغطه الكبير في مدينة كوستيانتينيفكا، فيما الوحدات الروسية تواصل تقدمها في الجبهة ككل، مع عمليات تقدم أيضا في جبهات زابوروجي في اتجاهات مختلفة. ما الذي يحصل في المنطقة هنا؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية، ورجاء لا تنسوا هناك فيديو تقرير نهاية الشهر سيتم نشره بعد هذا الفيديو بفيديو منفصل، لذلك تأكدوا من مشاهدة هذا الفيديو والفيديو الذي سأنشره بعد ساعات. لنبدأ الآن من كوستيانتينيفكا. المعركة كبيرة وقائمة في هذا الاتجاه. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم داخل المدينة، ولكن استطاعت تثبيت سيطرتها في مكان واحد فقط. هنا نتحدث عن الجهة الشرقية من المدينة نحو الوسط. تقدمت الوحدات الروسية لتفرض كامل سيطرتها على هذه المنطقة هنا باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذا التقدم كان بعمق 660 مترا، بعرض 410 أمتار. عشرات المنازل باتت تحت السيطرة الروسية في هذه المنطقة، وتحاول إغلاق هذا الاتجاه وربط المنطقة هنا ببعضها البعض. يعني القوات الروسية ضغطت في هذه المنطقة ووسعت المنطقة الرمادية نحو الأمام أكثر، وتعمل على السيطرة على هذه المساحة الموجودة هنا كي تندفع القوات الروسية بشكل أكبر وترسل إمدادات أكثر إلى هذه الجهة من وسط المدينة. نتحدث عن الجهة الشرقية. أما في الجهة الغربية كان هناك عملية توسع كبيرة للجيش الروسي، اختراقات كبيرة جدا في هذا الاتجاه. فتلاحظون هنا نشأت منطقة رمادية على كامل هذه المنطقة نتيجة وصول وحدات من الجيش الروسي إلى عدد من النقاط الموجودة هنا. ولكن حتى اللحظة لا يمكن حديث عن سيطرة روسية كاملة على هذه المنطقة الرمادية. لا تزال هناك مجموعات أوكرانية تنتشر في بعض المواقع في هذه المنطقة تشتبك مع الجيش الروسي، وبالتالي يجب أن نكون دقيقين حين نعدل خريطة السيطرة. ولكن على كل حال هناك أكثر من وصول للجيش الروسي في هذه المنطقة. كان هناك عمليات وصول في نقطتين هنا وفي نقطتين هنا، وهذه العمليات تمت من هذا الاتجاه ومن هذا الاتجاه وليست بهذه الطريقة. لذلك وضعت هذه المنطقة أشبه بالمستطيل، منطقة رمادية. على كل حال أيضا الاشتباكات لا تزال مستمرة، والقوات الأوكرانية بدأت تنسحب تدريجيا، تتراجع نحو الوسط الشمالي نحو النصف الشمالي. على طول المنطقة هنا القوات الأوكرانية عبدو تحاول تشكيل خطوط دفاع للحفاظ على هذا النصف الآخر من مدينة كوستانتينيفكا. أما في الجبهة الغربية فوحدات الجيش الروسي عاودت التقدم لتتحرك مجددا بعد يمكن قول جمود في خريطة السيطرة منذ 6 من مايو، أي منذ 25 يوما لم تتغير خريطة السيطرة في هذا الاتجاه. آخرها كان السيطرة على الوسط هنا. عملية التقدم اليوم كانت على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. الجيش الروسي تقدم بعمق 810 أمتار، بعرض 570 مترا. كما تلاحظون الجيش الروسي فرض سيطرته على هذا الجزء الشرقي حيث يفصل نهر هنا كما تلاحظون بين القسمين. القوات الروسية تحاول التحرك من الجهة الجنوبية نحو هذا القسم أكثر فأكثر، ونحو الوسط تحاول العبور بهذا الاتجاه، فيما القوات الروسية الأخرى تحاول السيطرة على كامل هذه المنطقة وربط مناطق السيطرة ببعضها البعض على هذا النحو. أما فيما يتعلق بالعمليات فهنا دعوني أذكركم أن الجيش الروسي أساسا موجود في جزء من دوفا بالكا على كامل المنطقة هنا، كان قد جرى السيطر عليه في 4 من أبريل، ثم لاحقا في 27 أبريل كانت السيطرة في المنطقة هنا، وتوالت عمليات التقدم في 27 أبريل تشمل هذه المنطقة. وهذا هي الحال في اتجاه دوفا بالكا في الجبهة الغربية من كوستانتينيفكا. الآن ينتقل لزابوروجي ثم باتجاه خاركيف. في زابوروجي العمليات كانت مستمرة في اتجاه المنطقة هنا من القطاع الشرقي غربا نحو أوريخيف. هنا في شمال نيفيسكي الجيش الروسي تمكن من فرض سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها أمامكم.
عمق التقدم للوحدات الروسية كان كيلومترين بامتداد أيضا نحو كيلومترين. العمليات في المنطقة هنا مستمرة وبقوة، والجيش الروسي يركز على أن تكون هذه المساحة آمنة تحت السيطرة في محاولة سبق وشرحت لكم لتصبح كامل هذه المنطقة على طول هذا الاتجاه تحت سيطرته لتأمين هذه البلدات الموجودة هنا وصولا باتجاه مالا توكماشكا. ولكن العقدة لدى الجيش الروسي هي هيليوبيلسكي، حيث يسعى الجيش الروسي للسيطرة عليها، ولكن الأوكران يعني يحاولون قدر الإمكان البقاء فيها ومنع الجيش الروسي من إحراز مزيد من السيطرة فيها. يعني هناك توغل روسي في المنازل الأولى في لابيسكي في الجزء الجنوبي الغربي، وفي هذا الاتجاه هناك يعني سيطرة روسية على هذه المساحة من البلدة. العمليات مستمرة وبقوة، وعلينا مراقبة كيف ينوي الجيش الروسي والأوكراني التحرك. لكن هناك أمور لافتة يجب معرفتها، وهي أولا هناك محاولات اختراق أوكرانية بين المساحات المفتوحة للوصول باتجاه ليبول مجددا. يعني الأوكران يحاولون التحرك على طول المنطقة للوصول إلى العمق، التقاط الصور وغيرها من الأمور. هذا أمر يعني بات معروفا في الحرب الإعلامية ضمن الحروب العسكرية. ثانيا هناك أمر الهجمات الأوكرانية تحاول أن تكون إلى العمق أكثر باتجاه دوبروبيليا، ولذلك كان الجيش الروسي يسعى للتقدم كما شرحت لكم بالفيديوهات السابقة وإغلاق هذه المنطقة أمام أي فرصة أوكرانية. ولكن أعود لأقول مجددا نحن نتحدث اليوم عن مساحات كبيرة يتقاتل بها الطرفين، وبالتالي الأمر ليس بالسهل إغلاق يعني مساحة أوكرانيا كبيرة، طبيعتها مختلفة، وبالتالي إغلاق المنطقة أمام الطرفين ليست بالسهلة. أمر آخر، هنا أعود أطلب من حضرتكم مشاهدة كل الفيديوهات التي أقدمها، وإن كنتم مهتمين يعني فعلا بحرب تابعوا كل الحروب المحيطة بها. هناك في اتجاه المنطقة في جنوب دونيتسك قوات روسية أرسلها الروس تعزات إلى المنطقة لاحتواء الهجوم الأوكراني والتقدم الأوكراني الذي يحصل في المنطقة هنا. وبالتالي نحن اليوم أمام عمليات واسعة للأوكران مع محاولات روسية لاحتواء الأمر والضغط أكثر فأكثر. والآن نذهب مباشرة إلى جبهة خاركيف. في المنطقة هنا كان الجيش الروسي قد تحرك مجددا في محيط زبينة بعد السيطرة عليها. الوحدات الروسية تحركت لتفرض كامل سيطرتها على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. هذه المنطقة تمتد بعمق نحو كيلومتر وبامتداد كيلومترين وربع. هي تمتد من غرب كرايشني باتجاه بوكالياني جنوب زبينة. على طول المنطقة هنا تتحرك الوحدات الروسية. هذا التحرك يعني يترافق مع عمليات روسية للتقدم جنوبا شرقي النهر غربي النهر وعلى طول الطريق الرئيسي في كرايشني، مع محاولات مستمرة للضغط باتجاه أخريميفكا هنا، مع عمليات مستمرة كما تحدثنا في فيديوهات سابقة لربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض. أما القوات الأوكرانية فتواصل شن هجماتها بالقرب من مدينة فولشانسك وتحاول استكمال السيطرة على سينيلينكوفي كي تقول أنها استطاعت الوصول إلى فولشانسك والعودة مجددا. وهذا كما قلت لكم يفيد في الحروب الإعلامية إعطاء معنويات وغيرها من الأمور. زيلينسكي أيضا كان قد أعلن عن تلقي أوكرانيا منصة إطلاق نظام الدفاع الجوي آيرستي من ألمانيا. أما فيما يتعلق بالضربات فقد استمرت، والروس كانوا يستهدفون الكثير من المواقع، فيما الأوكران استهدفوا 3 مواقع: مصنع تكرير النفط مصفات في ساراتوف على بعد 580 كيلومترا، مستودع النفط في متاييف كورغان في منطقة روستوف على بعد 150 كيلومترا، ومحطة ضخ نفط في لازارييفو في منطقة كيروف على بعد 1100 كيلومتر. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود أذكركم بضرورة مشاهدة أيضا التقرير الشهري الذي سأنشره بعد ساعات. تفقدوا القناة دوما، هناك أيضا فيديوهات هامة جرى نشرها حول أوروبا ومسائل مختلفة. رجاء لو سمحتم وأعتمد على حضرتكم لتنتشر هذه الفيديوهات، شاركوها لو سمحتم، شاهدوها لتستفيدوا ويستفيد الأصدقاء. وشكرا على وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.